السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساء الخير على الجميع. اليوم إن شاء الله بسوي معكم كبسة عريون. هذا العريون الله يطول عمركم. طبعا العريون نوع من أنواع الفطر يطلع بعد الأمطار، فأنا اليوم أول مرة راح أجرب. إن شاء الله راح نسوي كبسة. عندي عريون مقطع، وعندي أيضا بصل، ثوم وزنجبيل، فلفل بارد وحار، بهارات صحيحة وليمون. عندي هنا الطماطم، كذلك البهارات المطحونة. عندي هيل، كركم، بهارات مشكلة، بابريكا وملح، وعيش الوزير. أخبركم بأهم ميزات عيش الوزير. أول شيء خفيف على المعدة، طويل الحبة، كذلك سعره مناسب، ينفع جميع الاستخدامات. بغيته حق البرياني، للعرسي، للمندي، للبخاري، لجميع الاستخدامات وحتى للكبسة. حطيت سمن وعلى طول بنزل البصل. شيقر معي البصل بشكل ممتاز. الحين بضيف البهارات الصحيحة والليمون. الحين بضيف الفلفل البارد والحار. بضيف الحين الطماطم. ذبل معي الطماطم، بحط الثوم والزنجبيل. الحين إن شاء الله بضيف العريون. حمسهم مع بعض لمدة 5 دقائق تقريبا. الحين بضيف البهارات، كركم، هيل، بهارات مشكلة، بابريكا وملح. أضفت لكوب ماي وكذلك ورق الغار والكزبرة. الحين أحمس مرة ثانية. إن شاء الله بضيف له ماي ساخن وبخليه يطبخ لمدة ربع ساعة. أضفت ماء ساخن. الحين بسكر عليه لمدة ربع ساعة. حطيته على حرارة عالية. الحين بسكر عليه لحد ما ينشف عن الماء. من ينشف إن شاء الله بقصر عن النار، بخليها خفيفة. خلينا نشيك إذا نشف عن الماء ولا لا. شوفوا ما شاء الله نشف عن الماء. الحين بتركه على نار خفيفة لمدة ربع ساعة ويصير الغداء جاهز. خلونا نشوف النتيجة كيف. بسم الله. ويا سلام، شوفوا عينكم ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا الشكل النهائي لوصفتنا اليوم. علينا وعلى عيونكم بالف عافية. شوفوا ما شاء الله حبة العيش والعريون، وهذه صوصات. هذا روب مع النعناع والزعتر، وهذا الله يطول عمركم فرم ثوم، فلفل أحمر وكمون وملح، وأضفت لنا آخر شيء عصير ليمون. الحين إن شاء الله بجرب معكم. خلينا نحط لنا شوي من الصوص الحار. بسم الله. شوفوا ما شاء الله حبة العيش كيف.
صلي على الرسول. اللهم صل على سيدنا محمد.